فاكرين لما اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن المعادلة المحاسبية الأساسية؟ النهاردة هنمسك جزء مهم جدا منها ونتكلم عنه بالتفصيل، وهو الديون. الشركات بتاخد ديون عشان تتوسع، بس هل دي دايما حاجة كويسة؟ في الحقيقة لأ. الديون ممكن تكون سلاح ذو حدين. تعالوا نفهم مع بعض ليه. مخاطر الديون، هي ليه الشركات أساسا ممكن تغرق بسببها؟ هاقول لك كده على السريع. تخيل إنك فتحت مشروع كافيه، وعشان تبدأ استلفت 500,000 جنيه من البنك. في الأول الأمور كانت ماشية معاك تمام، لكن بعد فترة المصاريف زادت، الإيرادات قلت، وميعاد القسط قرب وأنت مش معاك المبلغ كامل. هتعمل إيه دلوقتي؟ ده بالظبط اللي بيحصل مع الشركات لو الإدارة المالية مش مظبوطة. تاني سبب بيبقى من حيث أزمة السيولة، اللي هي الفلوس مش متاحة في الوقت الصح. طب هتسألني هي إيه السيولة؟ السيولة ببساطة هي الفلوس اللي معاك كاش أو اللي تقدر تصرفها بسرعة عشان تدفع التزاماتك، زي الرواتب، الإيجارات، وأقساط القروض. المشكلة بتحصل لما يكون الشركة عندها فلوس كتير بس مش متاحة فورا. يعني مثلا كل الفلوس محبوسة في مخزون بضايع لسه مثلا ما اتباعتش، أو مشاريع طويلة المدى. فهنا لما بيجي وقت سداد الديون هتلاقي نفسها مش قادرة تدفع، وهنا تبدأ الأزمة. طب إيه اللي بيزود المشكلة أكتر؟ الفوائد. خلينا نكمل على نفس المثال. أنت استلفت 500,000، فايدة 15%، يعني هترجعهم معاهم 75,000 جنيه زيادة. دلوقتي تخيل إن إيراداتك مش ماشية زي ما توقعت، وأرباحك مش كفاية عشان تغطي الفايدة ديت. هنا بدل ما تستخدم الأرباح في تطوير المشروع بتاعك اللي احنا ذكرناه اللي هو الكافيه، أو زيادة التسويق، هتلاقي نفسك بتدفع فلوس بس عشان تسدد الديون. ولو الفوائد استمرت في التراكم هتكون داخل في دوامة مش هتعرف تخرج منها بسهولة. أكبر خطر وأكبر مشكلة اللي هي الإفلاس. لو الشركة مش قادرة تسدد الديون، البنك أو الجهة اللي سلفتها الفلوس، أو اللي أنت استلفت منها، يعني من حقها تاخد أصول الشركة. يعني ممكن تخسر المحل، المعدات، أو حتى العلامة التجارية نفسها. في بعض الحالات الشركات الكبيرة ممكن تفلس، وده بيأثر مش بس على أصحابها، لكن كمان على الموظفين، الموردين، وحتى السوق كله. هنخش النقطة بعدها. طب هتقولي ازاي الشركات بتتحكم في الديون؟ طيب، لو كده الديون خطر، ليه الشركات بتاخدها من الأساس؟ ببساطة لأن الديون مش كلها وحشة، بالعكس، هي ممكن تكون وسيلة تمويل قوية لو انت استخدمتها بذكاء. ودي اللي هنقوله دلوقتي. أول حاجة نسبة الديون للأصول. ما تغرقش نفسك في الديون. بمعنى تخيل معايا شركتين. شركة A عندها أصول زي الفروع، معدات، مخزون، قيمتها 10 مليون جنيه، والديون بتاعتها 2 مليون جنيه. شركة B عندها أصول ب5 مليون جنيه، والديون بتاعتها 4 مليون جنيه. مين فيهم أحسن؟ طبعا شركة A، لأن عندها أصول بتغطي ديونها بسهولة. لكن شركة B ديونها قريبة جدا من أصولها، لو حصلت أي أزمة ممكن ما تلاقيش فلوس تدفع اللي عليها. تاني حاجة إدارة التدفقات النقدية. خطط لفلوسك صح. الشركات الناجحة بتعمل حاجة مهمة جدا، وهي إنها تحسب فلوسها كويس. يعني مثلا لو عارفة إن عندها قسط أو قرض آخر الشهر، تضمن إن عندها فلوس كفاية قبلها، وما تحطش كل فلوسها في المخزون أو التوسعات من غير تخطيط كويس. تالت حاجة إعادة جدولة الديون. الأخير لو حصلت أزمة، يعني بمعنى لو الشركة حست إنها مش هتقدر تسدد في الميعاد اللي هي متفق عليه نسدد فيه الفلوس، ممكن تروح للبنك وتتفاوض على جدولة القروض، يعني تقسطها على فترة أطول عشان القسط الشهري يكون أقل. وده بيحصل كتير مع الشركات الكبيرة. رابع حاجة اختيار التمويل المناسب. مش أي قرض ينفع أي شركة. مش كل الشركات بتاخد قروض بنفس الطريقة، في اللي بياخد قرض من البنك، وفي اللي بيصدر سندات، وفي اللي بيجيب مستثمرين شركاء. الفكرة هنا إنك تختار الطريقة المناسبة لحجم شغلك وطريقة تشغيلك. في النهاية ما تفكرش في الديون بس، فكر في البيزنس كله. زي ما شفنا الديون مش دايما حاجة وحشة، لكن الفرق بين شركة ناجحة وشركة بتغرق هو طريقة إدارتها للديون. عشان كده دايما فكر قبل ما تستلف، وشوف هل القروض هتزود أرباحك فعلا ولا هيكون عبء عليك.
في الحلقات الجاية نبدأ نتكلم عن مصطلحات بيزنس مهمة زي التدفقات النقدية، الأرباح التشغيلية، القيمة السوقية، وحاجات تانية تخليك تفهم عالم البيزنس بشكل أعمق. فخليك تتابع وما تنساش تقول لنا في الكومنتات إيه أكتر نقطة استفدت منها في الحلقة دي.